يو واش الدراري، كنتمنى تكونوا كاملكم في صحة جيدة ان شاء الله وانتم كتفرجوا في هذا الفيديو. مرحبا بكم الدراري في هذا الفيديو اللي غادي نشوف فيها ال arrays، اللي غادي نشوفوا شنو هو الدور ديال ال array وكيفاش اننا نكريو واحد ال array، كيفاش نديروا لها modification وكيفاش نسوبريمي واحد l'élément اللي هو في ال array. Donc الدراري، ال array راه مهمة بزاف في ال PHP وكتسهل علينا بزاف د الحوايج. نعطيك مثال ونعطيك الدور ديالها. مثلا انا عندي les RAM، عندي بزاف ديال الانواع ديال les RAM، كاين 40 جيجا مثلا، غير تخيل معايا، 10 جيجا، 5 جيجا، 2 جيجا، يعني بزاف ديال les RAM. Donc انا ما نقدرش نجي كل RAM ندير لها variable ديالها بحال واحد، ونجي تاني ندير جوج وندير ثلاثة وربعة وديال 50 جيجا وديال 70 جيجا، ما يمكنش، غتجيني بزاف وغادي تاخد ليا stockage بزاف. Donc باش انا نقدر ندير واحد ال plan اللي هو ساهل، انني نجمع داكشي في ال array، يعني نكري واحد ال variable ونصاوب ليها ال array ديالها ونجمع فيها كاع les RAM اللي عندي. هكا مزيان، كتوبتيميزي بها الكود ديالك مزيان، ومن الاحسن وطريقه اللي هي عمليه. Donc باش نقدر نكري هاد ال array، ضروري غادي نديكلاري la variable ديالي اللي سميتها مثلا RAM كتساوي array، ونحل قوس وندير هاد les apostrophes وندخل ال data ديالي، ندير RAM ديال 10 جيجا وندير عاوتاني، عفوا، اش هادشي، ندير فاصلة وندير مثلا RAM ديال، نسيت هادو ما تنساوهمش، RAM ديال 15 جيجا، وعاوتاني نديرو ال RAM ديال، ديما كنسى هادو الاخوان، ال RAM ديال مثلا 20 جيجا، ونديرو عاوتاني ال RAM، يلا ال RAM ديال 50 جيجا. مزيان. Donc دابا هادي راه ال array مكريه. باش نقدر انني نافيشي هاد ال array، غادي نجي ندير هنا echo وناكسيديري لل RAM ديالي، la variable هي RAM، وغادي نحل هاد اللعيبات وغادي نافيشي ليه اين حاجة اللي بغيت تافيشا. مثلا انا بغيت نافيشي RAM 20. الا جينا نشوفو هنا الترتيب ديال هادو، راه كاين واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، ولكن عقل عليها مزيان، ما كنبداوش من هنا بواحد، كنبداو بصفر، صفر، واحد، جوج، ثلاثة. عقل عليها ديما، هكا كتخدم ال array في كلشي، صفر، واحد، جوج، ثلاثة، ماشي واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، صفر، واحد، جوج، ثلاثة وانت غادي. Donc قلنا بغينا افيشيو RAM ديال 50 جيجا، غادي نكتب ليه هنا ثلاثة ونسد بال point-virgule، بحيث نجي نافيشي غادي افيشي ليه 50 جيجا. شتي كدا، تشوف معايا، ها هي 50 جيجا. مزيان. Donc بغيت نافيشي مثلا جوج، جوج شنو غادي تافيشي ليا؟ 20 جيجا، غادي نافيشي 20 جيجا. بغيت نافيشي صفر اللي هي 10 جيجا الاولى، غادي نريفريشي، تافيشي لي 10 جيجا. مزيان. Donc انا مثلا بغيت نافيشي 10 جيجا ونافيشي 50 جيجا حتى هي في نفس الوقت. Donc باش نقدر نافيشي هادو، غنخلي هادي نفسها، غادي نجي ندير هنا، ندير point، وغادي نحل هاد اللعيبات وندير فاصلة باش نفرق بيناتهم. OK، وغادي نجي عاوتاني وندير هنايا point وندير dollar RAM ونعاود نفس الشيء ونختار هنايا ندير صفر، واحد، جوج، ثلاثة، وندير هنايا ثلاثة وندير point-virgule. مزيان. هكا باش نقدر نافيشي هادي وهادي. OK، انا غادي تافيشي ليا ال index اللي هو صفر، اللي هو هاد 10 جيجا، وغادي دير واحد الفاصلة بيناتهم، وغادي دير ليه عاوتاني تافيشي ليا في ال RAM ال index 3 اللي هي 50 جيجا. فاش نجي نريفريشي، هي افيشات ليا الاولى اللي هي 10 ودرت ليا فاصلة وافيشات ليا عاوتاني 50. مزيان، هادشي خاص بال affichage. Donc let's go نكومونتيو هادي، نديرو ليها commentaire. مزيان. Donc ارا لينا دابا نديرو ال update لل RAM اللي هي 50 مثلا، اي بلاصة في هادي بغيت نردها انايا تكون فيها 100 جيجا. OK، donc اول حاجة غادي ندير هي غادي نديكلاري ال RAM ديالي اللي هي déjà enregistrée عندي، وغادي ناكسيديري ال index اللي بغيت. مثلا حنا غادي ناكسيديري ال index اللي هو 3 اللي هو 50 جيجا. هاد ال index هذا بغيتو يتحول من 50 جيجا يولي ل100 جيجا، لا عفوا، RAM 100 جيجا، وغادي ندير point-virgule. Donc الا جيت لهنا ودرت echo و افيشيت dollar RAM و افيشيت هنايا 3. غادي تافيشا ليا 100 جيجا وما غاديش يتافيشا ليا 50. مزيان، غادي نريفريشي، غادي تافيشا ليا 100 جيجا حيت دار لي ال update، يعني دابا راني درت ال update لهاد 100، لهاد 50 جيجا. مزيان، هادي خاصة بال update. Let's go نديرو ليها slash نكومونتيوها. دابا غادي ندوزو ان شاء الله كيفاش اننا نديليتيو واحد l'élément من هادو. ساهله الاخوان، PHP كيعطينا واحد la fonction اللي هي array splice، هي باش كنديليتيو شي élément كاين في داك الطابلو عندنا ولا في داك ال array. Donc مثلا انا باغي نديليتي هاد ال RAM 20 جيجا، اول حاجة غادي نديرها هو غادي نجي نكتب هنا array وندير splice بحال هكا. OK، مزيان. Donc غادي نحل القوس ديالي وغادي ندير هنايا دولار وغادي نكتب ال RAM اللي غادي ندير عليه التعديل هذا، وغادي ندير فاصلة وغادي ناكسيديري لاش 0 1 2، غادي ندخل ال index اللي هو 2 وغادي ندير فاصله. ركز معايا مزيان هنا، وغادي ندير هنايا 1. OK، مزيان. Donc هنا باش نشرحها لك، هنا انا دخلت la variable اللي غادي ندير عليها التعديلات، اللي غادي نسوبريمي منها، اللي هي RAM، ودخلت ال index ديالها اللي هو 2، اللي هو هذا. دابا انا حاليا كنتواجد هنايا المكان ديالي، وهنايا غادي هاد القيمة هادي اللي هي 1 شنو كتعني؟ يعني شنو غادي نسوبريمي انا؟ شحال من حاجة غادي تسوبريمي؟ وحده اللي هي هادي. Donc الا درت لي هنايا 2 غادي يسوبريمي لي هادي، عفوا، غادي يسوبريمي لي هادي وغادي يسوبريمي معاها حتى هادي. وإلا درت ليه هنا 3 غادي يسوبريمي هادي ويسوبريمي هادي ويسوبريمي حتى ديك اللي تبعها. OK، donc انا بغيت غير وحده اللي تسوبريما، غادي نهزو هادي وغادي نحطوها هنايا. OK، غادي نجيو لهنايا وغادي نديرو echo باش نتاكدو مزيان واش داكشي تسوبريما ولا ما تسوبريماش. Dollar RAM، ياك؟ باش نافيشيو 0 ونافيشيو عاوتاني هادو كاملين، افيشيو 0 ونافيشيو 1 ونافيشيو 2. OK، حيت ما غاديش نافيشي الاخرى حيت déjà تسوبريمات. Donc غادي نريفريشي، افيشا ليا 10 جيجا، مزيان. افيشا ليا ديال 15، مزيان. افيشا ليا ديال 50، مزيان. علاش ما افيشاش ليا 20؟ حيت انايا قلت ليه حيدها ليا هنايا، شتيها؟ ها هي 0 1 2، شتي ال index اللي هو 2 هنا راه ما افيشاش لي حيت سوبريمات. Donc هذا هو ال array. Donc هنايا درنا فيه delete ديال elements، هنايا درنا فيه، عفوا، affichage array، وهنايا درنا فيه update، عفوا، update array. مزيان. Donc ها هما صورهم عندك، اولا الا بغيتي تمشي تخدم عليهم خدم عليهم باش تزيد تفهم اكثر. OK، هاد بالنسبة لهاد ال affichage راه هكا غادي تخدم، هكا غادي تخدم معاهم كاملين. غادي دير echo وغادي دير RAM وال index اللي بغيتي تافيشا، نقطه، ودير هاد اللعيبات les apostrophes، فاصله، باش تفصل بيناتهم. بغيتي ديرها، ما بغيتيش ديرها راه ممكن. ودير عاوتاني هنا نقطة وتافيشي هادي، ونفس الشيء دير عاوتاني نقطة اخرى هنايا وفاصله عاوتاني، نفس ال plan، تافيشي كلشي داكشي اللي بغيتي. OK، donc هادشي اللي كاين الاخوان، هذا هو ال array. درنا كيفاش كنكريو array، affichage وال delete وال update. So هادشي اللي كاين، نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.